قبل أقل من أسبوع حضرت المملكة المغربية ممثلة بوزير الخارجية السيد ناصر بوريتا في اجتماع مهم بدولة الدومينيكان إلى جانب 22 دولة من أوروبا وأمريكا وكذلك أمريكا اللاتينية، وتم التوقيع على بيان مشترك يخص الوضع القائم في فنزويلا. المفاجئ في الأمر أن المملكة المغربية هي الدولة الوحيدة التي تم دعوتها للاجتماع من خارج منطقة الاتحاد الأوروبي أو القارتين الأمريكيتين، رغم أن المغرب تربطه علاقات سيئة بنظام نيكولاس مادورو المسيطر على فنزويلا، ودائما ما كان لها مواقف سيئة اتجاه الوحدة الترابية المغربية والمتمثلة في قضية الصحراء المغربية، سواء في عهد مادورو الحالي أو في عهد الرئيس الراحل هيوغو تشافيز. وهذا ما يوضح وزن المملكة الدبلوماسي وسمعتها الدولية الموثوقة كأحد دعاة السلام والعاملين به. مرحبا أعزائي المشاهدين من المحيط إلى الخليج في برنامجكم عرب شو. بعد انتشار المظاهرات في فنزويلا وعدة عواصم عالمية رافضة لنتائج الانتخابات الفنزويلية الأخيرة، والتي يجزم أغلب المحللين أنها مزورة، بدأت الأوضاع الأمنية في الانفلات، ما يهدد استقرار فنزويلا وأغلب البلدان المجاورة لها، خاصة وأن دول أمريكا اللاتينية تأوي على أرضها ملايين اللاجئين الفنزويليين الذين فروا من النظام القمعي هناك وسوء الأوضاع الاقتصادية، رغم أن فنزويلا تمتلك أكبر احتياطي للنفط في العالم. وبناء عليه، ما الذي جعل فنزويلا تعتبر من أسوأ دول العالم للعيش؟ وما هو السر في دعوة المغرب لهذا الاجتماع الدولي؟ وهل حقا قام النظام الحاكم في فنزويلا بتزوير الانتخابات ليستمر في الحكم؟ وما هي تداعيات هذه الاحتجاجات والسياسات الغربية تجاه فنزويلا؟ وكيف سيستفيد المغرب من كل هذه الأحداث؟ كل هذا وأكثر سوف أشرحه لكم بعد هذا الانترو. أنا حمدي القروي، برنامجكم عرب شو. أود أن ألفت انتباهكم أعزائي المشاهدين إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم حلقاتنا أولا بأول. ونعود لموضوع حلقتنا، حيث تعتبر دولة فنزويلا أكبر دولة في العالم من حيث احتياطات النفط، متجاوزة بذلك دول نفطية مهمة مثل السعودية وقطر والكويت وغيرها من الدول الأخرى. لكن هذه الثروة لم تنعكس على حياة الفنزويليين الذين يعتبرون ثاني أكثر شعب في العالم مهجر، وله طلبات لجوء بأكثر من 6 مليون طلب في العالم، إضافة إلى 4 مليون مهاجر. كل هذا في دولة يبلغ عدد سكانها 28 مليون نسمة. تخيلوا أنه في ظرف 6 سنوات هاجر من هذه الدولة 10 مليون شخص بسبب تردي الأوضاع الاقتصادية لفنزويلا، صاحبة أكبر احتياطي للنفط في العالم، لتكون بذلك الاستثناء الوحيد في العالم للهجرة واللجوء لدولة لا تشهد حرب. فعندما نسمع باللاجئين نظن أنهم قادمون من دول منكوبة، إما بسبب حرب أو كارثة طبيعية مدمرة مثل الزلازل، ولكن النظام في فنزويلا فعل بشعبه ما لم تفعله الحروب أو الكوارث الطبيعية، لدرجة أن منظمة الأمم المتحدة تعتبر الشعب الفنزويلي شعبا منكوبا وله حق اللجوء. يذكر أن فنزويلا تعيش الآن أحداثا صعبة ووضعا جد متوتر، خاصة بعد أحداث الانتخابات الأخيرة، والتي تجمع معظم التقارير الدولية بأن مادورو تلاعب بنتائجها، مما هيج الرأي العام الفنزويلي مرة أخرى ضده، حيث فاز نيكولاس مادورو بولاية رئاسية ثالثة في فنزويلا بنيله 51% من أصوات المقترعين في الانتخابات الرئاسية، وفق ما أفاد به المجلس الوطني الانتخابي. إلا أن الأمور لم تقف عند هنا، إذ أعلنت المعارضة الفنزويلية ليلة الأحد
الحد بعد فوز مرشحها إدموندو غونزاليس أورتيا بالانتخابات الرئاسية بحصوله على 70% من أصوات المقترعين، رافضة بذلك الاعتراف بإعلان المجلس الوطني الانتخابي فوز نيكولاس مادورو بولاية ثالثة متتالية. وقالت زعيمة المعارضة ماريا كورينا ماتشادو في تصريحات للصحفيين: لقد فزنا وحصلنا على 70% من الأصوات، مضيفة لفنزويلا رئيس جديد منتخب وهو إدموندو غونزاليس. وما يؤكد تزوير الانتخابات هو مصادقة المجلس الوطني الانتخابي على فوز مادورو مطلع أغسطس بنسبة 52 أو 51% تقريبا من الأصوات، دون تقديم عدد دقيق أو محاضر مراكز الاقتراع، مشيرا إلى أنه تعرض لقرصنة معلوماتية. والمعارضة الفنزويلية وكثير من المراقبين لا يؤمنون بفرضية القرصنة المعلوماتية، معتبرين أنها لفقت لتجنب الكشف عن عدد الأصوات بدقة. وللأمانة المغرب لا يأتمن النظام السياسي في فنزويلا بسبب عقليته المتحجرة، كما شكلت قضية إقليم الصحراء محددا رئيسيا لوجه العلاقات المغربية الفنزويلية. فعلى مدى عقود من الزمن اتسمت بدخولها النفق المسدود، إذ أغلقت الرباط سفارتها في كاراكاس عام 2009 بسبب موقفها الداعم لجبهة البوليزاريو في القضية الإقليمية. غير أن الأزمة الأخيرة في فنزويلا أنعشت آمال إحياء العلاقات الدبلوماسية بين البلدين، حيث رجحت الرباط كفة زعيم المعارضة الذي أعلن انتصاره بسبب تصريح الأخير الداعم للمغرب في قضية الصحراء. وفي هذه الأثناء دعت المعارضة الفنزويلية إلى مسيرات في كل أنحاء فنزويلا وخارجها لإعلان فوزها في الانتخابات الرئاسية في نهاية يوليوز، وخاصة الفنزويليين على مواصلة المعركة ضد الرئيس نيكولاس مادورو الذي سيتظاهر أنصاره أيضا دعما لإعادة انتخابه. وأثار إعلان إعادة انتخاب مادورو لولاية ثالثة تظاهرات عفوية أسفرت عن مقتل 25 شخص وإصابة 192 آخرين واعتقال 2400 شخص حسب مصادر رسمية، بينما المصادر غير الرسمية تؤكد ضعف العدد. ودعا الاتحاد الأوروبي بصفته منظمة إلى جانب 22 دولة من بينها المملكة المغربية والأرجنتين وكندا وإسبانيا الجمعة الماضي في بيان مشترك تلي في سانتياغو دومينغو خلال تنصيب رئيس الدومينيكان لويس أبينادر إلى النشر الفوري لكل المحاضر الانتخابية الأصلية وإلى التحقق المستقل والمحايد من هذه النتائج، ويفضل أن يكون ذلك من جانب كيان دولي من أجل ضمان احترام إرادة الشعب الفنزويلي. كما وافق المجلس الدائم لمنظمة الدول الأمريكية الجمعة الفارط كذلك على قرار يطلب أيضا من كاراكاس نشر المحاضر على الفور من نتائج التصويت في كل مركز اقتراع. كذلك أعلن الرئيس البرازيلي لولا دا سيلفا أن حكومة فنزويلا لديها نزعة استبدادية، وطالب مجددا بنشر بيانات الانتخابات يوم 28 يوليوز المتنازع عليها. ورغم أن الزعيم اليساري لولا الذي يعد مقربا من مادورو أعلن أنه لا يعتبر النظام الفنزويلي ديكتاتوريا، إلا أنه قال أن الحكومة الفنزويلية هي ذات ميول استبدادية، وأن لدى فنزويلا نظاما مزعجا جدا. وفي سياق تواجد الوفد المغربي في دولة الدومينيك للتفاوض بشأن الأزمة الفنزويلية، طلب رئيس جمهورية الدومينيك الجديد لويس أبيندارا من وزير الخارجية المغربي ناصر بوريتا إبلاغ جلالة الملك محمد السادس بدعم بلاده للسيادة المغربية على الصحراء، وأيضا عزمهم افتتاح قنصلية عامة لجمهورية الدومينيكان بمدينة الداخلة جنوب المملكة المغربية. وهذا إنجاز دبلوماسي مهم للمغرب والذي ولد من رحم هذه الأزمة. ومن مخرجات الاجتماع الدولي الذي شارك فيه المغرب حول الأزمة الفنزويلية تم إصدار بيان دعا فيه النظام الفنزويلي وأيضا المعارضة الفنزويلية لانتهاج
الحوار الشامل بحسن نية لتسهيل التوصل إلى اتفاق سياسي يفضي إلى المصالحة الوطنية والسلام والأمن العام والديمقراطية في فنزويلا. كما تم التأكيد بأن الدول الموقعة تلتزم بدعم جميع الجهود في هذا الاتجاه. وفي حال الكشف عن نتائج الانتخابات الرسمية التي تضمن فوز مرشح المعارضة، فإن هذا سيقلب توجهات فنزويلا رأسا على عقب. ومن أبرز ملامح هذا التحول سيكون الاعتراف بمغربية الصحراء ورفع التعاون الغربي الفنزويلي، ورفع كذلك الحظر عن تصدير البترول الفنزويلي، ورفع كذلك القيود التجارية عن دولة فنزويلا، ما سيساهم في ازدهار البلاد وعودة جزء مهم من الشعب الفنزويلي الذي هاجر وطلب اللجوء في دول أخرى بالملايين. كما ستتعافى العملة الفنزويلية. تخيلوا أنه لشرب فنجان قهوة في فنزويلا الآن يلزمك 3 مليون بوليفار، يعني حقيبة كاملة من النقود. لهذا تعتبر فنزويلا أكثر بلد يشهد تضخما على مستوى العالم منذ عدة سنوات. فأغلب الفنزويليين يعيشون بأقل من ربع دولار واحد في اليوم. تخيلوا أن متوسط دخلك الشهري حوالي $7، أي تقريبا 70 درهم في الشهر الواحد وليس في اليوم. أكيد لن تكون حياة جيدة. بينما الحد الأدنى للأجور في الشهر يعادل $3. تخيلوا هذا. ولكل هذه الأسباب نددت الدول الموقعة على البيان بالاعتقالات التعسفية التي طالت مجموعة من المواطنين الفنزويليين، داعية إلى الإفراج الفوري عنهم، لا سيما ممثل المعارضة، معربة في الوقت ذاته عن رفضها للمقاربة القمعية التي تنتهجها السلطات الفنزويلية بقيادة مادورو ضد المتظاهرين السلميين. الجدير بالذكر أن فنزويلا شهدت أزمة مماثلة في يناير من سنة 2019 إثر إعلان مادورو عن فوزه بالانتخابات الرئاسية سنة 2018 التي رفضتها الجمعية الوطنية الفنزويلية برئاسة المعارض خوان غويدو، الذي اعترفت به أغلب القوى الإقليمية والدولية رئيسا انتقاليا للبلاد، منها المملكة المغربية التي أعربت وزارة خارجيتها آنذاك عن دعم الرباط لكل التدابير المتخذة. وكان إبراهيم غالي زعيم الانفصاليين في تندوف من أول من هنأوا مادورو على فوزه في الانتخابات، إذ تعد كاراكاس من أكبر الداعمين للطرح الانفصالي في الصحراء والذين يسيرون الموقف الجزائري بخصوص هذا الملف. وقد سبق للرئيس الفنزويلي الحالي المتهم بالتنكيل بمعارضيه أن أعرب في أكثر من مناسبة عن دعم بلاده لميليشيات البوليزايو في مساعيها للانفصال عن المغرب. تجدر الإشارة أن النظام الفنزويلي تسبب في مأساة شعبه لأنه طرد الشركات الغربية من البلاد وأمم ثرواته الطبيعية، وكان ذلك ضد المسار الإمبريالي الأمريكي في العالم. وهو دولة داعمة كذلك لفلسطين، وهو مناوئ للأنظمة الشيوعية والاشتراكية مثل كوريا الشمالية. ولهذا قامت أمريكا بمعاقبة هذا النظام وعزله دوليا، وأرسلت العديد من عملاء لاغتيال رئيس فنزويلا، لدرجة أن الرئيس هيوغو تشافيز يقال أنه مات مسموما. وعندما فشلت أمريكا في اغتيال النظام سياسيا، مرت إلى نظام الاغتيال الاقتصادي عبر العقوبات الدولية على فنزويلا حتى تكون عبرة لكل دولة تخالف أوامر أمريكا. لهذا العديد من الدول النفطية في العالم تخاف من سيناريو تكرار النظام الفنزويلي وترضخ للأوامر الأمريكية. وهذه وجهة نظر النظام الحاكم في فنزويلا، في اعتبار أمريكا هي السبب الرئيسي في أزمة فنزويلا الاقتصادية. وللأمانة كل هذه التجاذبات الدولية حول فنزويلا لا تعني المغرب، لأنه لا يتدخل بشكل مباشر في شؤون الآخرين ويهمه فقط تحقيق مصالحه. وبما أن المعارضة الفنزويلية أعربت عن دعمها الكامل لمقترح الحكم الذاتي في الصحراء المغربية، وذلك في إطار السيادة المغربية الذي يشكل الحل الوحيد لتعزيز الاستقرار والازدهار في المنطقة عكس النظام الحاكم في البلاد الذي يدعم جبهة البوليزاريو. بالتالي من الطبيعي للمغرب أن يمضي قدما لدعم من يرعى مصالحه ومع وحدته الترابية. فكما نعلم أن قضية الصحراء هي النظارة التي ينظر بها المغرب للعالم ويقيس بها صدق الصداقات ونجاعة الشراكات. فهل تعتقدون أن أمريكا وحلفائها مثل المغرب من حقهم تصحيح مسار النظام السياسي في فنزويلا الذي تسبب في أكبر كارثة للاجئين في العالم لدولة لا تشهد حرب وله مواقف ضد
المسارات الأممية مثل قضية الوحدة الترابية المغربية، أم أن النظام الفنزويلي من حقه قيادة البلاد رغم كل التشكيكات في نتائج الانتخابات واتهاماته بأنه نظام قمعي؟ أرجو أن أكون قد وفقت في نقل المعلومة. إذا أعجبتكم هذه الحلقة فاشتركوا الآن في القناة وفعلوا زر الجرس حتى يأتيكم كل ما هو جديد، والجديد يأتيكم كل يوم خميس وأحد على الساعة 5 بعد الزوال بتوقيت الرباط. كان معكم حمدي القروي، برنامجكم عرب شو.